السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نصاوبوا مع بعضياتنا موساكا اليونانيه، كتجي لذيذه والمكونات اللي فيها كيكونوا في اي منزل. الا كنتوا اول مره كتشوفوا لا فيديو ديالي ما تنسونيش بالاشتراك وبجيم وبارطاج باش حتى انا نتشجع وندير لكم فيديوهات اخرى. ودابا ندوزو نشوفوا المقادير وطريقه التحضير ديال الموساكا اليونانيه. غادي نحتاجو هنايا 4 ديال البطاطات متوسطين الحجم، عندنا نص كيلو ديال الكفته لحم مفروم، عندنا 3 ديال الطنجالات كبار، عندنا بصله مشلطه، وعندنا 2 تومات. غادي نحتاجو زيت زيتون، صلصه الطماطم تقدروا تستعملوا هذه ولا تصوبوها في البيت بمطيشه. عندنا غادي نحتاجو البزار، ملحه والزيت العاديه وشويه ديال الدقيق باش نصاوبوا البيشاميل. غنبداو على بركه الله. غناخذوا مقله نديروا فيها تقريبا شي 2 معالق ديال زيت الزيتون، غنضيفوا عليها البصله مشلطه، وغادي نفرمو الثوم 2 تومات اللي عندنا، وغادي نحطو الكل فوق البوطه باش تشحر البصله والثومه مع ديك الزيت. من بعد غادي ناخدو اللاطه اللي كتدخل الفرن نديرو لها ورق ديال الحلوى. انا هنايا عندي ديجا كنت مستعملاه باقي مزيان، اللي ما لا نعاود نستعملو. غادي نستف البطاطا على هذا الشكل في اللاطه، من بعد ما حيت منها الماء، من بعد غادي نبدا ندوز عليها بالشيته شويه ديال الزيت المائده ومع رشيشه ديال الملحه باش ما تجيناش مسوسه. وغادي ندخلها للفرن اللي ديجا ساخن على 180 درجه، نخليها تقريبا شي 40 دقيقه. هنايا في المقله ديالنا كما كتشوفوا البصله دبلات، غادي نزيدوا عليها اللحم المفروم، نحاولوا نحلوه بالطريقه. نزيدوا شويه ديال البزار تقريبا راس معلقه، وشويه ديال القرفه حتى هي 4 معالق. نخلطوا الخليط مزيان. غادي نزيدوا شويه ديال الزعتره، اللي ما عندوش زعتره يقدر يدير الزعتر. نخلطوا الكل مزيان باش نفككوا هذيك الكفته. دابا من ورا ما طابت لينا الكفته مزيان تبدل اللون ديالها، غادي نزيدوا ديك صلصه الطماطم. هاد الصلصه كيجي مذاق ديالها زوين، هي فيها 400 غرام. تقدروا تاخذوا مطيشه عاديه اللي تكون شويه طيبه و طحنوها مزيان وغتعطيكم صلصه. تزيدوا معاها شويه ديال مطيشه ديال الحك وغادي تجيكم مزيانه حمراء مزيانه. هنايا زدنا ورقه سيدنا موسى ولا ورق الغار، غادي نخليوه يطيب. غادي ناخذوا لاطه اخرى غادي ندهنوها بشويه ديال الزيت، وغادي نستفوا فيها حتى هي الدنجال اللي مقطع دوائر. من بعد ما نحيدوا ليه الماء، حيت الدنجال خصو يبقى في الماء، الا ما كانش في الماء يكحل بحال البطاطا. كنستفوا الدنجال في اللاطه، نرشوه حتى هو بشويه ديال الزيت من الفوق باش يتحمر مزيان، وندخلوه حتى هو الفرن بحال البطاطا. هاد الطريقه كتجيني سهله ديال الفران،
احسن ما نقليوه، حيت الا قلينا الدنجال والبطاطا تيشربوا الزيت بزاف وتجي هاد الموساكه ثقيله. دونك انا كان جو بريفير زعما ندير هاد يتقلاو في الفرن كيجيو خفاف، ندخلوه الفرن حتى هو. هنايا كما كتشوفوا عندنا 3 المعالق ديال الدقيق. غادي نبقاو نكبوا ليهم الزيت العاديه حتى كيولي عندنا الخليط بهذا الشكل. الا جاكم ولا ليكيد بزاف بقاو تزيدوا ليه شويه ديال الدقيق حتى يتقاد. هنايا غادي نديرو نسيطرو ديال الحليب فوق البوطه تيسخن، عاد نزيدو عليه هذاك الخليط اللي درنا ديال الدقيق والزيت ونخلطو مزيان، ما نزكاوش من التحريك باش ما تلصق ليناش لا بيشاميل في القعر. ها هي دابا ملي دارت البيشاميل بدات كتبقبق غلات، غادي نزيدو عليها عاوتاني راس معلقه ديال الابزار وراس معلقه ديال كركمه الخرقوم، ونخلطو مزيان واحد تقريبا شي 2 دقائق فوق البوطه صافي ونحيدوها وهي واجده. هنا كما كتشوفوا خدينا بلا اللي كيدخل الفرن، استفنا فيه البطاطا من بعد ما طابت في الفرن. غادي نزيدو عليها هذيك الصلصه ديال الكفته هكا من الفوق. بالنسبه للموساكا يونانيه، هي كيستعملوا فيها الفرماج ديال اليونان، فرماج غريك. انا بالنسبه ليا ما عنديش، استعملت هنايا البارميزان حتى هو كيجي مزيان. غادي نستفو من الفوق عاود الدنجال اللي حتى هو طاب في الفرن، نستفوه على هذا الشكل ونزيدو عاود لاصوص ديال الكفته ومطيشه بهذا الشكل. نغطيو الدنجال مزيان، حاولوا نغطيوه. نزيدو شويه ديال الفرماج عاوتاني، كنذكر فرماج بارميزان، تقدروا تستعملوا اي فرماج عندكم، كتجي لذيذه هي بالمكونات اللي عندنا في الدار، زعما ما تكلفوش راسكم بزاف. غنديروا كوش ديال البطاطا وغادي نديروا كوش عاوتاني ديال الكفته مع الصلصه ديال الطماطم. حاولوا نوزعوها على كاع الجوانب. نديروا شويه ديال الفرماج ونديروا دابا عاود كوش ديال الدنجال بهذا الشكل حتى نكملوا كاع المكونات اللي عندنا. نزيدوا طبقات ديال الكفته مع صلصه الطماطم. نحاولوا نزولوا هذوك ورقات تاع سيدنا موسى. نزيدوا طبقات ديال البطاطا مع شويه ديال الدنجال، داكشي اللي بقى لينا بهذه الطريقه، ونضيفوا شويه ديال الفرماج. من بعد نكملوا لاصوص اللي عندنا كامله ديال الكفته ومطيشه، نوزعوها مزيان من الفوق. نزيدوا شويه ديال الفرماج، ودابا غادي نزيدوا الصلصه ديال البيشاميل اللي صوبنا مع بعضياتنا. كما كتشوفوا كتجي خاتره وزوينه، تنكبوها من الفوق بهذا الشكل. نحاولوا نغطيو كاع البلا، نقادوها من الفوق، نحاولوا نسطحوها باش نسدو دوك الفراغات. وهنا غادي نزيدوا الفرماج. كما قلت لكم تقدروا تستعملوا الفرماج اللي عندكم. انا هنا غادي ندير شويه ديال الفرماج ادام غابي، وعندي ايمانطال حتى هو هكا كما كتشوفوا طرانش، غادي نزيدو حتى هو من الفوق. وغادي ندخلو الفرن اللي ديجا مسخن على 180 درجه. غادي نخليه يطيب تقريبا 40 دقيقه، وكل شيء طايب غير غيتحمر من الفوق.
هنا ملي خرج لينا البلا من الفوغ كما كتشوفوا تحمر مزيان ولا فيه لون زوين. هنا باش نقطعوه وتجينا تقطيعه مزيان كنقطعوه بالمقص على هذا الشكل. حاولوا نديروا دي باغ كبار شويه باش اللي خدا باغ يشبع. فوالا على هذا الشكل نقطعوه. تجينا تقريبا 6 تاع لي باغ، تاكلي غير وحده تشبعي. غادي ناخدو شي سباتول ونحاولوا نجبدو المغسول الوسطاني باش تشوفوه كيفاش غادي يجيو لي كوش. فوالا غادي نحاولوا ندفعوه شويه بالنص باش نحطوه في طبق التقديم. وهذا هو الشكل النهائي ديالو. كتجي لذيذه بزاف، كنتمنى تجربوها. غادي نزوقوها شويه من الفوق بشويه ديال القزبر معدنوس. على هذه الطريقه كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، وكنقول لكم شكرا جزيلا على حسن المتابعه، والى فيديو قادم ان شاء الله. تفكروني بلايك وبارطاج واشتراك الى عجبكم الفيديو. مع السلامه.